السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا حجة الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا باعث الهدى السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين عليه السلام السلام عليك يا ابن رسول الله الثقلين السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد المسلمين